كان باش نقسموها من العلاقات الاجتماعية، بالنسبة للمجتمع السويدي، المجتمع السويدي بارد، معناها هو شعب خدام، أول حاجة خدام وعنده ال conscience professionnelle، ومعناها في الخدم يعني كما نقولوا احنا يعطي ما عنده. بالنسبة للعلاقات العامة والسويديين باردين، يعني شنو نقولوا باردين؟ معناها نقولوا بالتونسي باردين، ما عندهمش العلاقات الاجتماعية بين بعضهم، نسأل عليك تسأل عليا. وحتى كي مثلا في العائلة ذي ما تحكيش عليها، العائلات عبارة على كانوا يعني اولاد اخوات بين بعضهم ما يمشيوش لبعضهم، c'est très rare يمشيوا لبعضهم يسألوا على بعضهم، كل واحد على روحه، فهمت؟ بالنسبة لحاجة أخرى يعني المجتمع السويدي منضبط برشا في كل شيء. المتغرب في مجتمع بارد، وخاصة النقطة اللي يكون هو من مجتمع تونسي مثلا، اللي هو مجتمع عربي اللي معروف بالتآزر، معروف انه يسأل على بعضهم، معروف باللحمة المجتمعات العربية، كيفاش يعيش المتغرب في وسط مجتمع كما المجتمع السويدي؟ بالنسبة كأنا يعني نحكي على روحي كمقيم من خلال تجربتي أنا، من شيء تخلق شيء. يعني بالنسبة تو أنا عندي أولادي موجودين كلهم غاديكا وكبار و adultes et tout، اللي انا اللي يخفف عليا انا اللي هو معناها مهم برشا، يعني العائلة c'est très important، surtout كي يبداو دايرين بك ولادك وعندك العائلة la petite famille نتاعك، c'est ما نحسهاش برشا. و comme انا نخدم في ميدان الصحه، تلقاني نبدا فرحان، يعني مش de telle sorte اللي مش فرحان معناها نمشي نضحك وفرحان وشيخ، اما نمشي يعني أنا نبدا عندي في خدمتي باش نمشي نعاون الناس، باش نمشي نأدي واجب نتاع خدمتي يعني بالكدا، يعني على اساس يعني باش في valeur ajoutée، باش نعاون الناس، باش نبدا فرحان. بالنسبة لحاجات اخرى عندك الطقس هو اللي يقلق برشا، la seule chose اللي mais احنا نعملوا جو هكا ساعات في بعضنا. يعني اللي يقلقك برودة الطقس أكثر من برودة العلاقات بين العباد؟ اللي قلقني مش برود، اللي السمش، ما نشوفش الشمس، نجم تكون الشمس موجودة ولا الثلج والواحد موجود. أكثر حاجة تقلقني إني ما نشوفش الشمس، خاطر هي اللي تعطيني l'énergie، أكثر حاجة اللي تعطيني l'énergie بخلاف ال chaleur de la famille، entouré بال famille نتاعك كل شيء، mais avec ça نقولوا احنا فما حاجات ناقصه، يعني كي تخرج من الدار فماش اهلا عم فلان، شنو احوالك يا مدام، شنو احوالك جاري، شنو احوالك كذا، هذه كلها مش موجوده. جارك ما يخرج حتى تتقابلوا ما تقولوش حتى عسلامة لبعضكم، برود تام غاديك، ما فماش la chaleur humaine نتاع المجتمع كيما عندنا لهنا. يعني تشوف توا فما نغزر السيد انا قدامي يضحك لي، ما حليه، شوف ما عليه. في الامبراطورية الصينية واليابان بعد الحرب العالمية الثانية والمانيا بعد الحرب وسنغافوره، استنى شوية على سنغافوره. ان شاء الله، ان شاء الله. لو نرجع بك لاول فترة غربه، كيفاش كانت والاحاسيس نتاعك كيفاش كانت قصة طويلة هذه، لكن اول ايامات هي راهي صعيبه، تقول لك ديما اصعب الاشياء مبادئها في كل حاجه، فتكون انت في محيطك، في مجتمع نتاعك كل شيء، مش تبدل بلاصة اخرى ونمط اخر حياة وطقس وكل شيء، ça a été très très dur pour moi من الاول على الطقس خاطر انا اول مرة كي مشيت، صحيح انا مشيت مرة مشيت en vacances مثلا، نعطيك انا à peu près شنو القصة نتاعي، يعني كيفاش مشيت en vacances، كنت نخدم في الاذاعة والتلفزه. J'étais معناها في عهد القديم، وقت نجيب الخطاب وهالة الركبي، وكنت يعني انا technicien في التكنيك حسيت برشا تو يشوفوني يمكن يعرفوني. اما مشيت vacances pour مشيت 2 mois، خديت congé هكا كبير شويه، طويل شوية plutôt، وعجبتني في الصيف. انا مشيت في الصيف، c'était le mois de mai، حتى مشيت قعدت حتى في ال mois de juillet، انا juin juillet، ومن بعد رجعت لتونس، رجعت لخدمتي وكل شيء. هاك الوقت هذاك عاد لا لا، مش ضربت. انا تعرفت وقتها dans le temps، في الوقت ال période هذيك اللي انا مشيت فيها للسويد، تعرفت على المراة الاولانيه، voilà، فهمتني؟ ومن بعد قعدنا contact وكل شيء، قعدنا contact، ومن بعد هي جات لهنا، جات لتونس وجات vacances pour 2 semaines، وعجبتها برشا هكا. ومن بعد كيفاش هي يعني قالت لي علاش ما نمشيوش هكا on avance، معناها نكملوا في العلاقة نتاعنا. قلت لها انا عندي خدمتي وعندي شيخ لهنا في تونس وكل شيء. قالت لي انا je vais faire هكا mon possible باش نكونوا مع بعضنا وكل شيء. قلت لها انا مع بعضنا وانا en contact et tout. قبل ما فماش ال portable، فما كان التليفون في الدار، معناها ال fixe هذاك، ولا فما les lettres، جوابات par poste واحد، فهمت؟ هي شدت صحيح، مشيت جات deux fois بعد، عجبتها تونس، نزل festival de Carthage، دورة سيدي بوسعيد، ما عادش تحب تروح هكا. ولا في مرة مشيت للسفارة، حكيت على اساس يعني شنو الحاجات اللي نجم نعملها باش تعمل، تحب تعمل لي les papiers. انا j'étais pas contre، j'étais pas très très chaud معناها الحكايه، فهمت يا اخي؟ كيف مشيت روحت اخر مرة بعد مرتين ما جات، مشيت كي روحت للسويد، مشيت غاديك عملت لي les papiers، عملت demande وكل شيء. هاي بعد اشهر السفارة بتاعت السويد في تونس بعثوا لي جواب على اساس يعني جيب معك passeport وراو حاشنا معناها باش تجينا بال passeport معك. مشيت لهم غادي وهي ما قالتليش exactement ce qu'elle a fait غاديك، فهمت؟ مشيت للسفاره قالوا لي ولا عندك les papiers نتاعك، c'est approuvé وكل شيء. في السفارة وقت قبل ولا ما صدقني ما j'étais pas très très chaud، خاطر حاجة ما نجمش نخليها تونس يعني لكن الوقت هذاك يعني dans le temps يعني كانت حاجه، انا بالنسبة لي انا نحكيك تجربتي الخاصة يعني هكا. ومن بعد مشيت بعد اشهر، تقول لي هي عاد ما عندك تو les papiers؟ قلت لها بشوية في عقلك، ما تزربنيش هكا. مشيت بعد 3 4 mois مشيت للسويد، نلقى الدنيا باردة، مش كيما مشيت أول مرة، ما فماش شمس، ولات المشاكل من غادي، مشاكل الطقس. Bien sûr pour s'intégrer il faut quand même فما تضحية، تمشي تقرا، تمشي انا نحب domaine domaine déjà. اي. نقلت من domaine ل domaine. Domaine domaine، إيه. لا، premièrement لازم تقرا la langue dans le temps، لازم هي التورا، il faut prendre la langue. زين بعد باش تختار الحاجة اللي انت باش تعملها par la suite كل شيء. اخترت انا وقتها ميدان الصحة، j'étais معناها مشيت في الثنية هذيك وهذه التجربة نتاعي معناها كيفاش بداية الرحلة الأولانية. الرحلة الاولانيه. اي لا، خاطر انا كتاب كامل، انا كان باش تسمعني باش نحكي على كل شيء على حياتي. كنا نعملوا كتاب. اي ما هذه le début, ça c'était le début, mais c'est le début qui a vraiment été معناها كيما تحسها كي l'aventure انت. Alors هذيك هي البداية نتاعي، وقعدنا كي نعيشوا مع بعضنا وعرسنا شيء وجبت وليد الوقت هذاك. ما شاء الله توا راجل اذا prof de sport توا. يعني تشوف الايامات الدنيا. كانت العيشة مع المراة السويدية بالثقافة نتاعها سهلة والا صعيبه، وخاصة مع بداية الغربة؟ شو السويس هما بيدهم عندهم مشكلة كبيره، يعني تنجم تقول باش تحللها، لان كيفاش هما يحسوا اللي هما عايشين زاد، راهو ils sont conscients de ça، خاطر هما كل ديما يسافروا باش يمشيو لبلدان كيما اسبانيا، ايطاليا، اليونان، باش يشوفوا السمش، باش يقعدوا شوية كالجمعه 10 ايام.